السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير. في هذا الفيديو غادي نشوفوا exercice 3. عطاو لينا سواء في فونكسيون بيريوديك دو بيريود دو بي دونك ديريكت L égale à pi. عطاونا لا فونكسيون f de x égale x carré si x appartient à l'intervalle 0 de pi. هنا في هاد لا فونكسيون اتونسيون ني بير ني امبير. علاش؟ لأن أصلا لينا درتو f moins x égale moins x carré égale x carré égale f de x. Ok, ولكن واش انه quel que soit x à partir de l'intervalle 0 de p ان moins x à partir de l'intervalle 0 de p. لا، هذه ما كايناش. دونك واخا هذا الشرط كاين ولكن هذه غير محققه. الوغ لا فونكسيون ni pair ni impair. D'abord à 0 égale 1 sur pi, حيتاش اللي هي pi moins pi jusqu'à pi f de x. وديجا شفنا راه من حقي غادي نزيد pi هنا غتولي هي 1 sur pi، حيتاش دابا لا فونكسيون ni pair ni impair غادي نزيد غير pi حيتاش f دي فونكسيون بيريوديك دو بيريود دو pi. تولي هنا 0 2 بي من 0 حتى ل 2 بي راه هي اكس كاري. هذه هي 1 سور 3 اكس على بويسونس 3 هنا 3 بي 0 2 بي ايكال 8 بي على بويسونس 3 سور 3 بي ايكال بي carré sur 3. Donc هذه هي A0. حسبوا AN. AN égale 1 sur pi intégrale moins pi jusqu'à pi f de x cosinus n fois x. غادي نزيد pi في l'intégrale تولي هي 1 sur pi زيرو حتى دو بي من زيرو حتى دو بي هي اكس كاري كوسينيس ان اكس. دونك كيفاش نحسب هاد لانتيغرال اكس كاري كوسينيس ان اكس؟ انتيغرال بار بارتي u de x v prime de x u prime de x v de x. u de x هي x carré cosinus nx dérivé ديال هذه هي 2 x. لا بريميتيف تاع هذه هي 1 sur n fois sinus nx. دونك انتيغرال من 0 حتى ل 2 pi x carré cosinus n fois x égale UV. UV هي 1 sur n fois x carré fois sinus. Moi l'intégrale تاع هذه هي خرج 2 sur n x sinus nx. دونك هذه ايكال ملي غادي نعوض راه في السينيس غادي نعوض فيها 2 بي تعطينا 0 ملي نعوضو فيها 0 تعطينا 0. دونك هذه ديريكت ايكال 0. بقات لي الانتيغرال تاع هذه هي موان 2 سور ان انتيغرال من 0 حتى ل 2 بي. انتيغرال بار بارتي عاوتاني u de x v prime de x u prime de x v de x x sinus nx. لا ديريفي ديال هذه هي 1. لا بريميتيف ديال sinus هي moins 1 sur n fois cosinus nx. Donc la
dérivé ديال من 0 حتى 2 بي تاع x fois sinus nx égale uv هي moins 1 sur n fois x fois cosinus nx من 0 حتى 2 بي moins مع هاد الموا تولي هي بليس 1 sur n intégrale من 0 حتى 2 بي cosinus nx إيكال ملي غادي نعوض فيها في كوسينيس غادي نعوض فيها 2 بي راه تعطيني 1 يعني تولي هنا 2 بي يعني موان 2 بي سور ان راها زيرو تعطينا هادي زيرو بليس مادام انه في هادي كوسينيس راه كوسينيس لا بريميتيف ديالها هي ما علينا نديروها هي ان كاري سينيس ان فوا اكس وراكم عارفين راه سينيس ملي غادي نعوض في اكس تعطيني زيرو هادي كامله ايكالا زيرو دونك بقات ليا موان 2 بي سور ان ونكتبو بعدا ا زيرو باش متمشي ليناش ا زيرو ايكال 8 بي كاري sur 3. Donc AN égale 1 sur pi fois cosinus ويا l'intégrale من 0 حتى 2 بي اكس كاري cosinus ان اكس هنا هي هنا هي 0 حتى 2 بي شنو لقينا شنو لقينا فيها موان 2 فوا موان 2 sur بي فوا l'intégrale من 0 حتى 2 بي اكس سينيس ان اكس دي 2 اكس هنا هي هاد l'intégrale هي عاوتاني شنو لقينا فيها موان 2 بي sur ان فوا موان 2 بي sur n دونك هذه إيكال موا مع الموا تمشي بي مع بي غتمشي هذه ماشي بي هذه ان بي مع بي تمشي بقات ليا 2 فوا 2 هي 4 sur n fois n هي n carré bn égale 1 sur pi intégrale moins pi jusqu'à pi f de x fois sinus nx égale نفس الشيء غادي نزيد البي تولي هي 1 sur pi 0 حتى 2 pi هي x كاري سينيس ان اكس ايكال نفس الشيء عاوتاني غادي ندير انتيغرال بار بارتي اي دو اكس في بريم دو اكس u prime de x v de x x carré هنا عندي سينيس ان اكس x carré هي 2 x لا بريميتيف ديال هذه هي موان 1 sur n fois cosinus n x donc intégrale من 0 حتى 2 p x carré fois sinus nx égale uv هي moins 1 sur n fois x carré cosinus nx موا مع هاد الموا تولي هي بلوس
2 sur n intégrale x cosinus nx. Cosinus nx égal فيها كوسينيس تعطيني هذه تعطيني 1 مع الموان تعطيني هي موان 4 بي كاري sur n. بلا نعوضو في الزيرو تعطيني 0 بلس 2 sur n فوا انتيغرال ديال هادي. انتيغرال تاع هادي خصني ندير انتيغرال بار بارتي عاوتاني. معليش نحسبوها هنا ندير u دو x v prime de x u prime de x v de x. عندي فيها x كوسينيس ها هي x فوا كوسينيس nx u الديريف ديالها إيكال 1. لا بريميتي ديال هذه هي 1 sur n fois sinus nx. دونك انتيغرال نزيرو حتى لدو بي u v بريم هي x fois cosinus nx إيكال u v هي 1 sur n fois x fois sinus nx moins intégrale من 0 حتى ل 2 بي هذه فوا هذه نخرجو 1 sur n fois sinus nx. هذه فيها sinus ديريكت تعطينا 0. بقات لينا هذه تعطينا هي موان زاد سور ان. لا بريميتيف ديال سينيس هي لا بريميتيف ديال سينيس هي موان كوسينيس. نمشي مع هاد الموان تولي هنا كاري كوسينيس ان اكس. ايوا راه كوسينيس دو بي تعطيني ان موان مراد نعوض في الزيرو تعطيني ان. هادي كالا زيرو هادي تعطينا زيرو. دونك هادي بلا ما نحسبو هادي إيكالا زيرو يعني غير ندير بلوس زيرو. المهم دونك بي ان إيكال شنو كاين عندي ان شنو ان سور بي فوا انتيغرال 0 دو بي اكس كاري سينيس ان اكس. فين هي هادي شنو كاين فيها؟ كاين موان 4 بي كاري سور ان. هادي بي مع بي تمشي هي تولي موان 4 بي سور ان. دونك بي ان égale moins 4 pi sur n. دابا لا سيري دو فورير اسوسيي اف كيفاش غتولي لا سيري دو فورير اسوسيي اف؟ هنا الا لاحظتوا بالنسبه للرسوم اللي عطاو لينا ما فيهمش كا ديال بير ولا امبير يعني فيهم غير كا جينيرال. دونك غادي نخدمو حتى حنا بالنسبه لا سيري دو فورير اسوسيي اف نكتبوها بلو كا جينيرال. دونك لا سيري دو فورير اسوسيي اف égale à 0 sur 2 هي 4 pi carré sur 3 plus la somme n supérieur ou égal à 1 an هي 4 sur n carré fois cosinus nx plus ou bien عندي moins هنا moins 4 pi sur n fois sinus nx. هادشي كلشي داير في لاصو. هذه هي لا سيري دو فورير اسوسيي اف. دابا غادي نشوفو كيسيو 2 كيفاش نحسبو دوك لي صوم. هنا قبل ما غادي نحسب لي صوم راه ضروري خصني نطبق تيوريم دو داركلين.
عطونا لا فونكسيون اف دو اكس راه ايكال اكس كاري، ولكن راه اكس ابارتير انترفال 0 دو بي هي خارجه، دو بي خارجه. لو كان عطاولينا لانترفال باغ اكزومبل موان دو بي غادي نقولو هاد لا فونكسيون هاد لا فونكسيون بير، ولكن مادام عطاونا هاد لانترفال راه مكاينش لا سيمتري ديالو، دونك هاد لا فونكسيون ني بير ني امبير. كما كنعرفو بالنسبه لي فونكسيون غادي نطراسيو هاد لا فونكسيون باغ اكزومبل نخدمو ب دو بي 4 بي موان دو بي. هنا الا بغيت نطراسي هاد لا فونكسيون راكم عارفين لا فونكسيون اكس كاري كيفاش كتولي، كنطراسيوها هكا، ولكن دابا عطاونا لانترفال 0 دو بي، ها هي 0 دو بي. الا بغيت ناخد بعض النقط باغ اكزومبل، الا عوضت فيها 0 تعطيني 0 ها هي، الا عوضت فيها دو بي تعطيني هي 4 بي كاري، باغ اكزومبل انا نحط 4 بي كاري هنا، دونك الا طراسيتها غتجي هكا كتلاقاي مع هاد البوا هنا، يعني هاد لا فونكسيون غتجي هكا. ولكن هنا اتونسيون 0 داخله ها هي، ولكن دو بي راه خارجه، نديرو هكا. مادام ان لا فونكسيون بيريوديك دو بيريود دو بي ها هي بيريوديك دو بيريود دو بي، دونك بيريوديك دو بيريود دو بي داكشي اللي غادي تراسي دير ليه كوبي كولي، غادي نهزوه دابا هادي نديروه كوبي كولي هنا ها هي، غادي تجيني في هاد البلاصه هكا. نفس الشيء عاوتاني غادي نهز هادي نديرها بيريوديك دو بيريود دو بي، حيتاش المسافه اللي كاينه هنا هي اللي غتكون هنا، وغتجي لي في هاد البلاصه ها. المهم بركه هنايا هاد لا فونكسيون اللي لاحظتو كاين لي بوان ديسكونتينيو، واصلا هاد لا فونكسيون الا غير تراسيوتها الا تراسيتها غتلقى بلي هاد لا فونكسيون ني بير ني امبير. شوفوا حيتاش بير كتكون ني سيميتري بارابور لاكس دي زوردوني اللي هو ايكغيك، حيتاش مكاينش لا سيميتري، حيتاش المسافه اللي كاينه بين هاد البوان حتى لهنا ماشي هي بحال المسافه اللي كاينه بين هاد لاكس ايكغيك وهاد لاكور. نفس الشيء عاوتاني مكاينش لا سيميتري بوغ لوريجين، دونك هادي دي فونكسيون ني بير ني امبير. وبالنسبه لي بوان ديسكونتينيو الا لاحظتوا لي بوان ديسكونتينيو شوفوا هادي تا بوان ديسكونتينيو هنا، دونك لي بوان ديسكونتينيو هما لي نومبر بير، حيتاش فيها 0 2 بي 4 بي موان 2 بي موان 4 بي، دونك لي بوان ديسكونتينيو هما et on a f n'est pas continu. Et de classe c'est un pas morceau. Quel que soit et que ça appartient à R. Donc, la série de Fourier associée f et converge vers f de x 0 plus f de x 0 moins sur 2 égale شنو هي fx 0 plus؟ راه نفس دابا نعوض x 0 تعطيني هي 0 هنا، فين هي 0 هي 0 ملي كنكون دابا غادي نشوف البلوس وفي الموان، دابا غادي نشوف البلوس هي في البلوس، يعني غادي في البلوس كنقرب للزيرو، هي غادي في البلوس وكنقرب للزيرو، فوقاش ما كنقرب كنشوف لا فونكسيون، شوفوا فوقاش ما كنقرب كنشوف لا فونكسيون هي كنقرب وكتطلع، يعني طونفيغ فيغ 4 بي كاري، يعني ندير 4 بي كاري بلوس. دابا ملي غادي نجي في الموان هي في الموان وكنقرب للزيرو، فوقاش ما كنقرب للزيرو انا غادي في الموان
كنشوف لا كورب ديال لا فونكسيون. شوف لا كورب ديال لا فونكسيون هي فوقاش ما كنقرب وهي كتقرب للزيرو حتى هي. دونك هنا زيرو. الوغ هادي تعطيني هي 2 بي كاري. الوغ لا سيري دو فوريير اسوسيي اف ونكتبوها هنا مباشرة، نزيدوها هنا. دونك لا سيري دو فوريير اسوسيي اف هادي هي 2 بي كاري. هاداش هنا باش نحسب ديك لي سون. دابا غادي نحسبو لي سون. في نظركم فيها كوسينيس وفيها سينيس. انا بالنسبه دوك لي سون ما كنشوف لا كوسينيس لا سينيس، يعني يا اما نعطي كوسينيس، المهم شي وحده اكس، عندي اكس هنا، يا اما نعطي اكس. الا عطيت اكس ايكال زيرو راه سينيس غتمشي، وتبقى لي كوسينيس ايكال 1. دونك غادي تبان لي 1 سور 1 كاري. بور اكس ايكال زيرو. هاد لا سون كيفاش غتولي؟ بعد لي 2 بي كاري ايكال لا سون كامله تعطيني هي 4 بي كاري سور 3 بلس سينيس تمشي للزيرو وهذا تعطيني 1. دونك لا سوم 1 سوبيريور إيكال 1 4 sur 1 carré. نخرج هاد لا سوم 1 sur 1 carré إيكال بي كاري sur 6. هادي هي لا سوم اللي غادي نلقاو. دابا نحسبو لا سوم ديال 1 sur 1 à la puissance 4. D'après l'égalité de Parseval, عندي فيها A0 carré sur 2 اللي هي تعطيني 32 B à la puissance 4 sur 9 plus la somme n supérieur égale à 1 à n carré plus b1 carré. Il y a 6 sur n à la puissance 4 plus b1 carré, il y a 6 p carré sur 1 carré égale 1 sur p intégrale moins p jusqu'à p, la valeur absolue f de x carré d de x. هذه égale 1 sur pi intégrale 0 حتى 2 pi. La valeur absolue مع carré تعطيني هي x à la puissance 4 d de x égale 1 sur pi 1 sur 5 x à la puissance 5 0 de pi égale هذه تعطيني 32 pi à la puissance 4 sur 5. Donc هنا وديجا حسبت هادي عاوتاني، هادي راه كاينه عندي حيت هادشي هادي كامله داخله في لاصوم. فرق لاصوم تولي هي لاصوم ان سوبيريور إيكال 1. المهم علينا نخرجو 6 1 sur 1 à la puissance 4 plus هذه تعطيني هي 6 بي كاري la somme 1 supérieur égale à 1 sur 1 carré égale هذه moins 32 pi à la puissance 4 sur 9. هذه غادي نرجعها هنا حيتاش 1 sur 1 carré راه ديجا لقيتها هي هذه. بالتالي غادي نلقى la somme 1 supérieur égale à 1 sur 1 à la puissance 4 égale P à la puissance 4 sur 90. Bon courage, la vidéo gère de nouveau exercice 3. Bye.